الا عندك الركابي كيضروك، الظهر، الرجلين كيضروك، عندك البرودة، غتجي وغنعطيك هاد الوصفة اللي غتهنيك في 3 ايام، ما غتبقى عندك حتى شي حاجة. الظهر ما غيبقاش يضرك، الركابي ما يبقاوش يضروك، رجليك لتحت الا كان مشيتي توقفي بزاف ما غيبقاوش يضروك. ولكن انت اختي ال partage وانا عليا بالوصفه، واجي ردي عليا وانت تاخذي الاجر وانا ناخذ الاجر. غتجيبي ليا فيكس، غتجيبي ليا فيكس وغتجيبي ليا الفازلين. البنات بارطاجيو الله يسهل عليكم هاد الوصفة اللي عطات واحد النتيجة اللي هي خطيرة. كما كنقول لك 3 ايام ورجعي اختي وردي عليا، ولكن طبقيها بالطريقة اللي كنقول لك انا، الطريقة اللي كنقول لك هي اللي طبقيها بها. كتجيبي ليا معلقه كبيرة ديال الفيكس، ولا اللي كنتي ديريها غير بوحدك ديريها غير معلقه صغيرة ديال الفيكس، معلقه صغيرة ديال الفازلين الزرقاء الطبية الزرقاء، وكتجيبي ليا معلقه حتى هي صغيرة قد قد ديال الفلفل الاسود اللي هو البزار، كتجيبي ليا معلقه صغيرة حتى هي ديال البزار، كتخلطيهم مزيان وكتشدي. شوفي هاد الصفحة ديال رجلك هي هذه من التحت، من التحت كتشديها ليا وكدهنيها غير في الصفحة، غير في هذا اللي كنعفطوا عليها، البلاصة اللي كنعفطوا عليها تما دهنيها ليا، دهنيها كاملة وضربي ليا عليها اختي التقاشر او خويا، ديريها للناس الكبار الصغار كلشي، يعني اللي كتشوفي كيقول لك اي ظهري ولا اي ركابيه ديريها لهم، ضربي عليها التقاشر ودخلي تنعسي. الصباح اختي غتحسي من اول نهار كتحسي بواحد، يعني راه تنقصت بزاف، راه تلقاي واحد الراحة، واحد الراحة. واجي اختي ودعي معايا.